السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم رجعت لكم فيديو جديد وهو الجزء الثاني من تعلم اللهجة الجزائرية. هيا نبدأ. قليل، شوية، هيا نذهب، يلا نروحوا. لماذا أنت جالس هنا؟ علاش راك قاعد هنا؟ أنتظر وصول الحافلة، راني نستنى في الكار يوصل. لست بخير، مانيش لاباس، مانيش مليح. دوكا رايحة نقول لكم كلمات نستعملوهم في البيت، في الدار. تلفاز، تلفزيون، سكين، موس، شوكة، فرشيطة، ملعقة، مغرف، صحن، طبسي، مائدة، طابلة، ثلاجة، فريجيدير، بطانية، كوفيرطة، قارورة، قرعة، ستار، rideau، مكنسة، balai، نافذة، طاقة، أريكة، fauteuil، وسادة، مخدة، غرفة، chambre، المطبخ، كوزينة، مقلاة، مقلة، حاسوب، ميكرو، هاتف، portable، آلة تحكم عن بعد، télécommande. هادو هما كانوا كلمات اليوم. ان شاء الله يعجبوكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منهم. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش like. Bye.